مشاهدينا، في العادة توجد أصوات مصطنعة تضاف لتعزيز المحتوى الفني كالألعاب الإلكترونية والأفلام، لكن هذه المرة كانت الأصوات تصدر من إنسان. ولكن كيف ذلك؟ شاب كوري يدعى جيكوب، والذي يحترف البيت بوكس، يشارك متابعيه قدراته في صنع المؤثرات الصوتية السينمائية على حسابه عبر تطبيق تيك توك. هذه الموهبة أكسبته أكثر من 11 مليون متابع. يحذف المؤثرات الصوتية الأصلية لهذا المقطع الفيديو، هذا المقطع الفيديو المعين من فيلم أو كرتون، ليتم استبدالها بمؤثرات حية يصدرها بصوته. لنشاهد هذا المقطع. Assemble the minions! Minions assemble! I'm just kidding. Scrap.